يا صباح الجمال والحلويات عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ معاكم وزة الفحار من قناة وزة الفحار. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض الفول المدمس لرمضان. احنا قبل رمضان بيومين. تمام. انا جبت الفول المكمور ده، انا جايباه من عند رجب العطار اللي في العتبة. الكيلو منه على 60 جنيه. تمام. انا اول مرة اجربه الفولة المكمورة دي من عنده. انا كنت مجربة من عنده قبل كده فول، بس ما كنتش اعرف ان ده مكمور ولا لا. وكان بصراحة كان حلو جدا. اي نعم بيبقى اغلى من بره، ولكن الفولة بتبقى من عنده زبدة. تمام. المرة دي اللي عرفته ان الفول ده فول مكمور. مكمور يعني بيتعمل بطريقة مختلفة عن الطريقة العادية. بينزل حاجة كده لتحت وبعد كده يطلع، يعني حاجات كتير كده. وبعد كده انا حطيت على الكوباية الفول الكوباية بتاعت الفول، حطيت عليها نص كوباية فول مدشوش. عايزه اقول لكم دي بتخلي الفوله بيضه، وبتطلعوا لونه فاتح وحلو جدا. وحطيت لهم الميه. دلوقتي بقى انا بعمله في حله بريستو اللي هي حله الضغط. تمام. انا دلوقتي هسويه، هغطي عليه، انا حاطه كميه ميه كفايه. هغطي عليه، وبعد نص ساعه هبتدي افتح عليه واشوفه اتظبط وبقى كويس ولا لا. لو الدنيا تمام هحط له العدس. يا جماعه الفول اهو يعتبر بقى 3/4 سوا. وبعدين بقى بتلاقي الحاجات البيضة دي اللي هي من العدس، من الفول التاني اللي هو المدشوش. شايفين لونه ابيض وفاتح وحلو ازاي؟ دلوقتي بقى احنا هنزود له العدس بتاعنا لان هو خلاص بقى 3/4 سوا. نبصوا الفولة بقت عاملة ازاي. هزود له بقى العدس. وعايزه اقول لكم ان انا كمان فتحت عليه الحله لان لقيتها عماله بتفور، فكان غالبا الميه بتاعتها كانت زياده، ففتحت عليه الحله. انا دلوقتي هقلب كويس قوي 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 مع بعض، واوطي عليه النار تاني. وبعد كده هزوده حبه ميه صغيرين عشان ما يشطش مني من تحت.